يا السلام عليكم مهندس تو على طول كلام وبس شغل ما في زياده وشويه شويه نو هو انت روحوا ابا جاخ شغل امسك او روحوا جاخ شغل امسك ده كلام خاطر شويه برابر شغل امسك انا ايش هذا بس شوف كوركي واحد كوركي اثنين كوركي ايش هذا بعدين بس كلام غير او شغل زياده ده تنگ مكان